بين الجد والمزح كنا حنخطبك لهذان، لا قدام نفس كمان. أخي بكفي مو ناقصني. والله ليك هي الحق معها للصبح مع صبية ما بتعرفها وبغرفة وحدة وشالح وعم تعالجك. صعبة، أي مرة مكانها بتجن. كيفو ظهرك؟ منيح، أحسن من الأول. ايه الحمد لله على سلامتك لكن. على كل شي يعني. تعالوا انتوا اتنين قربوا لعندي يا شباب لشوف. ايه يا عيني هيك بدي اياكم ما تتأخروا. ايه وهلا شو عنا كتير شغل. بتروحوا فورا لعند الريس كمال، بس كيلو لامي قبل ما تشتغلوا. يلا شباب يلا فرجوني عرض كتافكم. ان شاء الله يحطوا عقلهم بالشغل، هيك بتمنى. شو مينو هاد؟ كاليلي للرمل؟ ايه تفضل. مزبوط، نحن نشتغل بالرمل. مين حضرتك؟ تفضل. شو هاد؟ بالإذن منك. أهلين، إذنك معك. تاني مرة سلم منيح. شو هالعالم ما عاد استحوا. شو مكتوب؟ استنى رح شوف. عزيزي المسؤول، نحن ما عند الساعة 21 نقطتين فوق بعض وجنبهم صفرين اليوم دعوة لتمار للسفن، نرجو حضوركم. امضاء تمار هولدينج. وشو هالدعوة هي بالله؟ ما بنعرف مين بعتها ولا لوين رايحين. شو القصة طيب؟ مين هدول؟ شو عم يلعبوا؟ انسى الموضوع. ايه معك حق، هو هيك. رح دق لنفس وارجع. روح دق لها وروقها. يلا دق. خدي اشربي هي لشوف. يلا وهي إلك. ها آسيا ليش عذبتي حالك؟ أي عذاب حبيبتي، إن شاء الله ألف صحة وهنا عقلبكم. ألو نعم طاهر. هديت أعصابك ولا لسه؟ يعني شوي متضايقة بس أكيد رح أهدى. طيب ماشي. وشو عم تعملوا أنت والكل عندك؟ قاعدين عم ندرس. يا عيني عليكم يا شاطرين. هلأ وقت الهضامة تبعك، برافو عليك والله. خلصنا نفس، مو قصدي. طيب لازمكن شي؟ بنوب. أبدا ولا أنا. طاهر خلص روح. حلوة منك، ما قصرتي فيه. الرجال لازمهم هيك، برافو. آسيا، هدول الأغراض اللي عطتني إياهم مرجانة، يعني الديارة تبع البيبي. ما رح أقدر استعملهم. يعني إذا بيكون حدا محتاج أو وحدة ولدانة جديد بنعطيها إياهم، مو أحسن؟ بصراحة أنا ما تفاجأت بالشي اللي قلتي. يلا قوموا يا أولاد، في عنا فرصة مثل المدرسة، بس هون 5 دقايق. يا سلام، جتنا فرصة. يلا. ماني قدرانة. يعني بيني وبينك معك حق، ما لازم ساوي هيك، بس عن جد ما بقدر. ايه الله يوفقها بحياتها. انتو شو ذنبكن؟ لما كنت عندهم قالت لي رفيق جميل بيك أو هيك شي بده يجي يطلبها، هو بده يجوزها لابنه، هيك فهمت. ايه الله يقدم لها اللي فيه الخير. هي الحياة حبيبتي، انتو ما دخلكن لحتى تزعلي على مرجانة او غيرها. ايه والله مزبوط. ايه وهدول الاغراض اللي عطتك ياهن منحطن عند الباب وبياخدهم شي حدا. اصلا ما انا ظابطة تاخديهم. لا ما بدك شي منها. وهي كمان كانت عم تحلم تستعملهم لابنها. بلاهن ما بيريحوا. لا بلاهن احسن. لهيك مو قدرانة، يعني وجودهم بضايقني. مثل ما قلنا الله يقدم لها اللي فيه الخير، وانتي ما تضايقي حالك.
بكفي قديش وقفتي معها لمرجانة أصلا. هي مرة قدمت مساعدة وانت أنقذتيها. تمام، خالصين، بكفي. الله يخليها لأهلها ويسعدها. مرجانة مرجانة مرجانة، فتحي عيونك يلا. مرجانة، شو هذا اللي عملتيه؟ طاهر دخيلك، الحقني. يا ربي. بعدي انتي واختك ما رح تشبعوا من تعذيبكن إلنا؟ خلص خليكي، ما حكمل حكي. قعدي هون. أصلا شو فايدة الحكي هلأ؟ أنا بعتذر أمي. طبعا لازم تعتذري مني ومن أبوكي، بس المهم اعتذري من حالك بالأول. كيف بتساوي هيك وبتهون عليكي روحك؟ شو كان حيصير؟ ندفنك ومنبكي ومنرجع لهون؟ ولك شو متوقعة؟ طاهر يموت من قهره ويفتل بالشوارع من زعله، ونفس تطلق من طاهر لأنه هي السبب بموتك؟ هي الشغلات اللي كنتي متوقعتيها؟ هذا اللي بدك إياه؟ ما كان حيصير هيك. طبعا ما كان حيصير. إذا بتموتي بس نحن حنتعذب على فراقك. مرجاني، ليكي شو ما سويتي الحياة مستمرة. مستاهلة تقتلي حالك؟ أنتي معك حق. إيه مزبوط، ما بصير أبدا. نشكر الله فهمتي. لا تخليني أخسر روحي بسببك، وكمان روح أبوكي. قومي تحركي، لا تضلي قاعدة لحالك. غسلي وشك وطلعي. شو أطبخ لك المسا؟ شو مشتهية؟ اللي أنتي بدك يا أمي، وإذا بدك بطبخ معك. يخلي لي إياكي يا روحي. شو رايح كأنه؟ ايه، كيفها؟ رح تكون أحسن إن شاء الله. خير. جميل. شو؟ طيب قبل ما تطلع فوت لعندها، قل لها كلمتين حلوين وبوسها. بس أنا شلون بدي أطلع بعيونها؟ ليش شو فيها؟ ما بعرف، بس هيك مالي قدران. تضل عاقلي وتروق وما تساوي شي بحالها، وانت خلي عيونك عليها. أمورها منيحة، انت روح الله معك. يا رب تصبرني على اليوم. جنجو بيك، أهلين. كيفك جميل؟ تعال المزرعة شوي، بدي أحكي أنا وياك. تمام، جاي. هي اجا الريس كمال. ريس شلونك؟ قل لي، في مشاكل؟ لا ما في مشاكل بنوب مصطفى. اي وينهم مراد وفاتح؟ ما بعرف والله، قال في عندهم شغلة وراحوا. العمى، شايف اخواتك اثنين معطاهن؟ بس يجوا بدي اضربهم بالعصاية وكسر لهم عظامهم اثنيناتهم، وبتجي انت بتنقذهم بتقلي لا تضربهم. ايه يا اخي، طبعا لانه اخواتك صاروا كبار. شو هي عصاية؟ ما بيفهموا الا هيك. صحيح، وصلتكم شي دعوة؟ دعوة شو قصدك؟ هي الدعوة اللي مو معروف قرعة ابوها من وين. ايه وصلتنا، بس انت شو عرفك؟ واصلة لكل واحد بيشتغل بالرمل. ايوه، ومين هالجماعة؟ جينجو يلي بعتها، واحد حقير ووسخ، وحتى اسمه الحقيقي ماله جينجو. هذا من وين؟ مو من عنا، وحتى مو من تركيا. ما حدا بيعرف شي عن اصله لهذا الزلمة، اجا لهون من سنين واستقر.
المصيبة ما بتصير أي شغلة وسخة إلا وبيكون هو وراها. هيك حكولي عنه. وفي عنده ولد عايش بروسيا وعنده مزرعة كبيرة. مزرعة؟ ايه وبطرابزة؟ ايه. مين هذا بقى؟ ما بيطلع كتير قدام الناس لأنه ما حدا بيحبه. ايه. طيب وشو هالدعوة؟ قريناها من شوي ومو مفهومة. مثل ما قلت لكم مبعوثة لكل اللي بيشتغلوا بالرمل. عم يقولوا بده يشتري شو؟ مراكب الكل ليعمل احتكار. يحتكر لحاله الشغل؟ ايه. ما كان ناقصنا غير جينجو هاد. ايه. الله يعينه على عقله. تفضل. السلام عليكم. وعليكم السلام. شو أخبارك جميل؟ الحمد لله. طمني مرجاني كيف صارت؟ أحسن إن شاء الله؟ وضع أحسن نشكر الله. خبرتن أكيد صح جميل؟ لمرتك وبنتك يعني. ايه بس مرتي ما عندها شيء تقوله بهالموضوع. ممتاز ممتاز، حلو كتير. أنا بعتت دعوة للكل بخصوص مشروعي تبع الرمل. رح أقدم لهم عرضي وما حدا رح يكون معترض، ما هيك؟ الشغل بهالفترة صار خفيف كتير والمصاريف زادت، فحضرتك إذا قدمت لهم عرض مغري الكل رح ينبسطوا ويقولوا لك موافقين. بس في مشكلة. إيه وليش سكتت؟ كمل. عيلة كاليلي ما حيوافقوا على الأغلب. مو مشكلة أبدا. بكرة المسا خلينا نروح نتعشى. نحن بنتعرف على بنتك وهي بتتعرف علينا كمان. طبعا بنروح. طيب شو مشان الدين؟ لا جميل، رح ناخد بنتك. مو حلوة نحكي بديون ورح نصير عيلة. طارق بيك رجع من روسيا؟ لا لسه ما رجع، في عنده كم قصة هنيك مشان الشغل. بده يخلص هالقصص وراجع. طارق كتير متحمس لحتى يقابل مرجاني بنتك، مستعجل ليرجع لهون. طيب يعني شاف الصورة لحتى تحمس؟ لا ما شافها، وأنا ما شفتها. اللقاء وش لوش مو مثل الصورة. بعدين أنا وياك يبدو في شي مشترك بيناتنا، صح جميل؟ طارق رح يعمل الشي اللي بده إياه أبوه منه، ونفس الشي بنتك. ايه صح. شو بتحب نسقيك؟ شاي. شاي. خير شو الموضوع؟ ولا شي نفس. وهالنظرة شو معناتها؟ الصراحة أنا عندي سؤال، بس حاسة إنه عيب ينسأل. ما بعرف شلون أسأله. شو هو؟ هلأ مو أنا انتبهت عليكي إنك حامل من الأول، وبعدين حكينا بالقصة وشفنا الفحص وتأكدنا. كنت عم أقول إنك شلون بعد فيدات وكل المصايب والتعذيب يلي فرجاكي إياهن انت شلون قدرانة إنك ما عم يطلع معي السؤال. خلص انسي السيرة. أنا فهمت عليكي آسية. أكيد كان صعب علي، بس طاهر من الأول كان متفهم هي الحالة. ما قال لي إمتى ما بدك منجيب ولد، لأنه مثل هيك جملة رح تطلع كأنه معناها منجيب الولد بس تجهزي. مو صح كلامي؟ أنا قلت لطاهر مرة ما رح أقدر كون مرتك، بس هو قال لي
انتي من أول لحظة مرتي، واستنى، بس ما حسسني أبدا إنه عم يستنى. وحتى قال لي باخدك لعند الدكتور إذا هيك كان بدك. قال لي ما بدي شي بس ارتاحي. مرة قعدنا أنا ونظر وحكينا، وبوقتها قلت لها نظر، إذا بداويكي شي حدا فهو طبيبك بيكون، بس إذا داويتوا جروح بعض فرح يكون كل حياتك. أنا ماني محتاجة لدكتور ولا محتاجة لولد لارتاح، أنا محتاجة بس لطاهر، وهو جنبي دايما. طاهر قال لي أنا رح داوي لك جروحك جرح جرح، ما رح أتركك أبدا. وهذا اللي صار، كل ليلة كان جنبي. أصلا لما يكون الحب ما فيه أي شروط رح يداوينا كل العمر، صح؟ والله برافو عليها الطاهر شهم، عن جد ما في منه. بس هالحكي ما لازم يمنعك، مو تتأثري وتبطلي تحردي منه، هذا شي وهذا شي تاني. ايه وهو هيك. تعال يا بطل. اوبا سبعي. وين امك؟ هي ومرت عمي آسية عم يحكوا جوا. تمام حبيبي، يلا كمل لعب انت وبلا زيل. يلا اجا طاهر. هاد ما قدر يستنى للمساء، قام رجع هلا. خلص صالحي. السلام عليكم. وعليكم السلام، أهلا وسهلا. شكرا مرت أخي. رح اترككن واطلع لكان، قعدتي ما في منها فايدة. رح اطلع وشوف محمد بما انه مرت عمي نايمة فباخد راحتي. انت ليش اجيت؟ شو قصدك ليش اجيت؟ بدك ياني روح؟ لا أنا مو هيك قصدت، بس قلت رح ترجع متأخر اليوم، مو بهالسرعة. ما قدرت اتحمل ضل المساء. ليه؟ ما بتعرفي السبب؟ معقولة نفس؟ شو؟ قلي. شو رجعتي مثل الأول؟ طاهر قولي. أنا كأني زودتها معك، ما؟ مو كتير، شوي بس. طيب شو بدي أعمل؟ بتعرف امبارح قديش بكيت وانت مانك هون؟ خفت تكون عامل حادث وما لاقيك، ولما رحت وشفتك هونيك مو معقول شو عصبت. بس هلأ عم فكر باللي عملته معك، حسيت إني كتير زودتها. طيب وهديتي؟ هيك بدك؟ أكيد. مو حلوة هيك نتعب بعضنا. أنت موجوع؟ ايه موجوع. عن جد عم تحكي؟ أنا ما بيهون علي فيك. اوه شو هاد، كأنه الأجواء كتير حلوة ومليانة رومانسية. طلع أنت وياها على الغرفة. شو ما عندكن غرفة؟ يا الله ما أحلاكن، مثل المراهقين المستحيين هن الاثنين. دخيلوا الخجلان، تقبروا قلبي ما أحلاكن. بدي غسل اللهاي والببرونة تبع محمد وارجع أطلع.
أهلا وسهلا بابا. أهلين يا بنتي. هات عنا. السلام عليكم. وعليكم السلام. أهلين جميل. أهلين فيكي. أمي جيبي الشوربة بتكون سخنت. حاضر ماما. جميل. شوف، حاسة في شي غريب بمرجاني. شو قصدك؟ لا تخاف، شبك مو قصدي شي سيء، بالعكس منيح. يا ريت يكون منيح، الله يوفقك. أنا رح موت وما عاد فيني أتحمل أخبار سيئة. البنت فهمت غلطها، بس أنت بترجاك ما تضغط عليها. لك ليش أنا؟ إمتى عملت شي معها؟ شبك هيك بتعصب فورا؟ خليني فهمك شو قصدي. طيب بكل الحالات لما نقعد بدي حاكيها، رح غسل وارجع. طاهر، شو رأيك بقصة هذا الرجال؟ أنا برأيي ما نفكر بهيك واحد يصطفل، ما لنا علاقة بالسيرة. حابب افهم القصة. امتى قال الموعد؟ الساعة 9 مو هيك؟ خلينا بعد ما نتعشى نروح نفهم شو قصته، ما بيصير يعملوا شي من ورانا وما نكون عرفانين فيه. إذا هيك رأيك أنا معك، أنت زعيم هالمنطقة وانت النائب تبعي. آسية؟ نعم. فاتح ومراد وينون؟ يعني أنا شو بيعرفني وينهم؟ من لما طلعوا معكم هن الاثنين ما رجعوا. قلتي لي ما رجعوا. ما لا مصطفى، هن رجعوا بس أنا ما بدي أقول لك. ليش؟ أستغفر الله، بطل يفهم علي. التوأم ما رجعوا لهلا. شوفي شلون قالت لي جواب واضح، ما فيك تعملي مثلها. ما لا أنا هيك. يا الله دخيلك. ييت بلم، يلا حبيباتي العشاء جاهز. يلا رح نجي. ليك هي دقيت لهم وما حدا رد. انا شو قلت لهم هن اثنين؟ خلوكم مع الريس كمال. قام اجا وقالنا حملوا حالهم وتركوه وراحوا. اول ما يرجعوا على البيت هن اثنين بدي اضرب روسهم ببعض لتطلع الشرارة. أخي. نعم خير. آسية؟ دقيتي لعمي يجي يتعشى معنا؟ وليش عم بتقلي لإلي مصطفى؟ دق له أنت لعمك. أهلين بالحلوين. من الصبح عم تلعبوا بالجنينة، غسلتوا ايديكم قبل العشاء؟ غسلنا. قربوا شممني ايديك لشوف. بتجنن ريحتهم، طيبة كتير. يلا حبيبي. هوب. أهلين بابني البطل. اخ بيجننوا مثل الفي. يا روحي، ابني السبع. خفيت بدون ما أحس. ليش هيك تركتوني نايمة؟ لما لقيتك نايمة قلت منجهز الأكل وبعدين منفيقك. الله يرضى عليكي. ها الو عمي، السلام عليكم. وعليكم السلام يا ابني، شلونكن؟ بخير عمي، وبدنا اياك تجي تتعشى معنا. مو حلو يا ابني كل يوم اجي على العشاء، خلص ان شاء الله غير مرة. لا يا عمي شو هالحكي، هذا بيتك، انت كبيرنا وتاج راسنا. كنت بعت الشباب يجوا ياخذوك بس مالن هون، فاذا بدك بيجي باخذك. لا ابني خلص غير مرة، الف صحة وهنا على قلبكن. تمام، اذا هيك بدك عمي نحن بامرك. يلا مع السلامة. الله يكون معك، سلم على الكل. لحظة عمي، قبل ما تسكر، الكل هون بيسلموا على اسماء. ايه وصل ليك هون قدامي، وانت سلم لنا عليهم كلهم. خلص وصل عمي، يلا تصبحوا على خير. خلينا نبدأ بالأكل. بسم الله الرحمن الرحيم. شوفي يا بنتي. عمي القصة. شوفي أسماء، علي اليوم قال لي. شو قال لك علي؟ عم يفكر بالصيف إنه نساوي العرس. ايه ان شاء الله ان شاء الله. موافق يعني؟ ايه ليش حتى ما وافق؟ رح تصيري مع زوجك وعندكم بيت الكون وتجيبوا لنا اولاد وبنات. بدي اشوف حفيد منك. من هلا عم قلك بدي كتير احفاد، ما في احلى منهم ابدا، واذا كانوا 10 ما رح ازعل. رح اقوم خبره من بعد اذنك. طيب كلي وبعدين خبريه، على شو مستعجله؟
هو كان ناطر مني خبر، بيكون عم يستنى. ما نحن عطيناه البنت، شو رح نقول له ما في تتجوزها؟ نحن متلبكين، وهلأ بعد قصة مراد ما عاد عرفنا شو بدنا نعمل. قلنا مو حلوة نفتح الموضوع. ماشي ماشي، يلا على السريع خبري. تمام. يا الله. مو قلت لنا بدك تحكي بموضوع قبل شوي؟ كنت خليني خلص عشاء بالأول. جنجو بيك رجال بيشتغل معه من زمان، وبنفس الوقت مديون له كتير. طاهر أفندي لما مرة كبل لي بضاعتي بالبحر هو ساعدني. فيدات وقتها فكر ولقى خطة ورحنا جبناهن. يعني صح رجعت البضاعة بس ديوني لساتهم مثل ما هنن. وهاد جينجو بيك هو اللي ابنه بروسيا ما؟ فيك تطولي بالك شوي لحتى كمل. اسمعوني، المهم جينجو بيك هلأ ناوي يفوت بشغل كبير. عزم كل اللي بيشتغلوا بالرمل هون، بده ياخد منهم المراكب وكل الشغل، وبده ياني اشتغل معه. قال لي انت بتفهم بهذا الشغل، وقلت له انا جاهز. وبالنسبة لابنه قريبا جاي، تأخر مشان الشغل. رجعت لنفس الموضوع. أنا موافقة أبي. ممتاز. ممتاز؟ شو عم تحكي انت؟ بكرة المساء بدنا نروح نتعشى مع جينجو بيك وعيلته لحتى نتعارف. هو طلب مني نعرف العيال على بعضها وبدهم يشوفوا مرجاني. وإذا ابنه ما أجا لسه، مع مين بدنا نتعشى؟ ابنه قريبا جاي، رح نشوفهم ونقطة انتهى. مثل ما بدك. إذا أنت مقتنع خلص. الأكل طيب يسلم. ماما أنت لا تتعبي حالك، بس تخلصوا أنا بلم السفرة. بالإذن منكم. إذنك معك بنتي. أنا بعد شوي طالع ورح طول. انت على شو ناوية؟ ليش شو صار؟ فهميني شو عم تساوي وبعدين احكي. لوين بدك توصلي؟ أنا ما بدي أوصل لشي أمي. حكينا بهالموضوع من المرة الماضية. أنا قلت إني موافقة. ايه مزبوط، وحاولتي تنتحري بعد كم يوم. على شو ناوية؟ أمي مو أنتي قلتيلي قومي تحركي عيشي حياتك ولا تضلي قاعدة؟ مزبوط، بس المفروض تعرفي كيف تتحركي. أنت شو قصدك بهالحكي؟ إن شاء الله تكوني رايحة على مكان صح مرجاني، إن شاء الله. يلا امشي طاهر. يا جماعة نحن ساعة وساعتين بالكتير وبنرجع. ايه طيب مصطفى، يعني شو هذا الشغل بالليل؟ ما في بالعادة. شو بك نسيتي يا آسية؟ الرجال عازم كل اللي بيشتغلوا بالرمل وبدنا نروح لعنده، هي كل القصة. شو؟ ما قلت لي بنوب؟ ما خبرتني مصطفى؟ طيب وهي خبرتك، شو منيح؟ دخيلك يا الله. يلا طاهر امشي. إذا بدك منفوتة بعملية جديدة.
بكرة رح تبلشي شغل صح؟ ايه صح تيتي. الله يقويكي. طاهر شاب مرتب وحلو مو هيك؟ تيتي رجعنا لنفس الموضوع. الرجال متزوج. من مين؟ مو مهم خلص. هو ما عجبني انسي. شو هالحكي استغفر الله. صحيح اتصلتي بملك ولا شو؟ اتصلت 5 مرات. ما ردت مو؟ لا. ما رحتي على البيت بنوب؟ أنا ما بروح على هداك البيت. ها متأكدة إنه هذا طاهر وملاقي حجة ليجي. أكيد جاي يقول إنه بيحبك أو يمكن يقول شيء تاني ما حدا بيعرف أبدا. أوف تيتي أوف. قولي أوف لحتى تشبعي. مين تيتي؟ هي أمك. جاي أشوفك بنتي. ليك أنا مالي مرتاح لهالجية لهون كلها. انت قلت لازم نجي. حابب تعرف موضوعه لهالزلمه. مزبوط أنا اللي قلت، بس في شيء مو مريحني. حدا بيجمع العالم بهالوقت هاد؟ لا وفوق منا كمان فاتحين لي ورشة الحام. أنا متأكد إنه هالرجال مجنون. عمي فكرات خير ان شاء الله. شو جابك لهون؟ دعيت فاجيت. بدي اسالك، تعرف حدا من الموجودين او صاحب هذا الاجتماع؟ ايه بعرفه. مين هو ولشو هي العزيمه؟ بعد شوي بنعرف لشو هي العزيمه. والله مالي حابب هالشغله ابدا. روق شوي خلينا نفهم شو بده بالضبط. منروح ومنفهم. شكله جينجو اللي قاعد بالصدر. وهي جميل هون كمان. وين متوقعه يكون لكان؟ امشي لنفهم القصة. ها كاليلي وصلوا أخيرا. هذا الشاب الطويل هو طاهر، واللي معه أخوه الكبير مصطفى، بس اللي معهم ما بعرفه. فكرة ديلي جاي أنا بعرفه كتير منيح. أهلا وسهلا. حضرتك مصطفى بيك. طاهر بيك. مرحبا فكرة بيك. السلام عليكم. وعليكم السلام. تفضلوا. شو أخبارك جميل بيك؟ منيح نشكر الله. اي ان شاء الله منيح على طول. ايه يا رجال، خلونا بالأول نرحب بالكل. أهلا وسهلا. هلأ أكيد في ناس بتعرف مين بكون أنا، وفي ناس ما بيعرفوني أبدا، بس اسمحوا لي أعرفكم عن حالي اليوم. أنا جينجو تمار. وهلأ
طاهر حبيبي انتوا راجعين، اذا لقيت بوظة جيب لي شوي معك. عشو؟ حليب وعلى شوكولا كمان وعلى ليمون، وإذا لقيت على كرز بيكون ممتاز. نفس بدها بوظة، ذكرني ونحن راجعين نجيب معنا، ماشي؟ عفوا منكم يا شباب، رجاء طاهر مو هيك؟ السيد جينجو عصب شكله، سكر التليفون وحطه بجيبتك. ايه صح، طاهر تفضل. طيب أنا رح أكمل إذا بتسمحوا طبعا. عم نسمع، قول. طيب يا رجال، بعتذر لأني قررت أجمعكم بهالوقت المتأخر، بس بصراحة أنا مبسوط كتير لأنه قبلتوا تلبوا الدعوة تبعي، وبتشكركم كلكم. وهلأ أنا ما بحب إني لف ودور أبدا، لهيك فورا رح أحكي كل شي عندي باختصار. أنا جاي اشتري مراكبكم. والله حكيه ذكرني بغنية قديمة كتير، يمكن بتعرفها طاهر. أنا طبعا إذا بتسمحوا لي بدي كمل كلام. أكيد كلكم بتعرفوا أنه عن قريب رح يكون في مناقصة رمل. بظن واضح الاتفاق. هو بالبداية أنا رح أشتري المراكب تبعكم منكم، ورح أشتري المواقف تبع المراكب كمان، ولنفرض مشي الحال وصارت المراكب إلي، يعني بهي الحالة ما عاد في أي داعي لحتى حضراتكم تشاركوا بالمناقصة، وشو ما كان الثمن رح يندفع لكم، وفوقه رح يكون في حبة مسك زيادة. وأكيد الموظفين اللي عم يشتغلوا عنكم طبعا رح يضلوا بشغلهم وما حدا رح يطلعهم. بالمختصر أنا كنت حابب إلكم إنه ناطركم تقاعد ما كنتوا بتتخيلوه بأحلامكم. شو بدي أحكي أكثر؟ هالرجال شكله حنون وقلبه على الكل. ايه معك حق، حنون لدرجة خلاني حس بإني لازم أقوم عانقه بقوة. ما في داعي تتعاملي معي بهالاسلوب لتحسسيني بكرهك حنيفة خانم. بعرف تكرهيني من الأساس. انت جاية لهون لتزعجينا؟ ولا اشتقتي لي وحابة تطمني علي يا أمي؟ كنت بتمنى بدل ما اجي افتح لك الباب واستقبلك بفرحة عنا بالبيت. شوفي هذا الباب اللي عم تحكي عنه ماله باب بيتي، ولا رح يكون أبدا. تتذكري الغرفة اللي بعيدة اللي كانت بالزاوية لحالها؟ هداك كان بيتي، والبيت اللي انت ساكنة فيه هلأ ماله بيتي. هاد بيت أبوك يا هزان. هو ماله أبي، عم تفهمي؟ لا أبي ولا أبو ملك. ايه هو بيكون زوجك، بس ما بيعني لنا شي بنوب. معقول لسه عم تحكي نفس الحكي؟ اوف، بحاول ضل ساكتة، بقول لحالي بلا ما اتدخل بيناتكم، بس مو قدرانة. أنا رضيت وفوتك على بيتي لهون مشان ما يضل الباب مفتوح وساعتها يبرد البيت، بس لما فتي لعنا البيت صار بارد كله. شفتي حفيدتي هزان مو؟ يلي المفروض إنها بنتك. يلا روحي على بيتك. ما بعرف كيف هداك الواطي الحقير رضي إنه تجي على هالبيت. فهميني كيف سمح لك تجي لعنا؟ لأنه مثل ما بعرف ما عنده مشاعر بنوب. يلا انقلعي. دقي لملك، هي بحاجتك هلأ. ايه طبيعي، لأنها وحيدة.